اجمل احساس اختي، عرفتي شنو هو؟ هو اختي تجي من الحمام وتجي اختي تلقاي القصريه ديالك كسكسو واجده. اجي اختي تشوفي معايا. اختي بيدما بريوات تسكي لينا اختي القصريه ديال كسيكسو. غادي ناخذ هاد اللحسه هادي، déjà البنات partagيتها معكم شحال من مره. مع زليفه المريقه. اختي باش ناكل كسكسو، انا راه جاية من الحمام باغا اليوم اختي ناكل كسكسو. الراحة اليوم ما دخلتش لا لا لا. الكوزينه. ملي تاكلي ويزد اتي يكون سخون ولا شي مريقه هكا سخونه. شتي؟ يا شتي الناس اللي سلام. كيعرفوا اللحسه. والله. صراحة واعرة هاد اللحسه هادي، كتزيد الوزن بشكل طبيعي 100%، ما فيها لا سيرويات لا كينات لا حتى شي حاجه، فيها فقط اعشاب طبيعية والعسل الحر وزويته بلديه. ماما كي جاتك هاد اللحسه هادي؟ déjà ماما recommandاتها وخداتها من عندهم. لا غزاله. كي جاتك هادي؟ لا زوينه، فيها غير تقاوت. فيها غير تقيوتات وطبيعيه البنات، زوينه، ودايره دابا فيها واحد la promotion اللي واعرة بزاف، حيت كسكسو كبريواش راه عافيه. ياك؟ La page ديالهم في les stories انستغرام ديالي. ايوا اجي اختي دابا نشوفوا القصيريه ديالنا كيفاش جات. وها انتم اختي شوفوا ليا بريوات.